بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. حلقة جديدة وموضوع جديد من برنامج الروحانيات وطب الإمام الصادق عليه السلام. نتناول في هذا اليوم ضيق التنفس، أي الاختناق وارتفاع درجات الحرارة والسعال المستمر لدى الإنسان. ماذا قال الإمام الصادق عليه السلام وماذا أشاروا علينا آل محمد صلوات الله وسلامه عليهم من طرق علاجية لهذه الأعراض وهذه الأمراض؟ يدخل رجل على الإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه ويقول له: يا ابن رسول الله، إني كثير الحمى، أي كثير ارتفاع درجات الحرارة. فقال له صلوات الله وسلامه عليه: أين أنت من التفاح؟ أين أنت من التفاح؟ ألا تعلم أن التفاح يصرف الحرارة عن جسم الإنسان ويجعله باردا لينا؟ سبحان الله. وفي رواية أخرى أن الإمام الصادق صلوات الله وسلامه عليه قال: ارفعوا الحمى، أي درجة الحرارة، ارفعوا الحمى بالبصل وأكل الكباب، بالبصل وأكل الكباب. هذه روايات أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم، والروايات كثيرة أيضا. يقول الإمام الصادق عليه السلام: من شكا الحمى، أي ارتفاع درجات الحرارة، فعليه بالماء البارد والتفاح، عليه بالماء البارد والتفاح. وأما لمسألة السعال، أو بتعبيرنا الدارج نقول السعال والقحة أيضا، أي كثير القحة اللي عنده، ما هي الأشياء النافعة وما هي الأشياء الجيدة التي تنفع الإنسان؟ فأقول لكم وأنا على يقين بما أقول: لم أجد لضيق التنفس ولم أجد علاجا للقحة، أي قحة الصدر والبلغم اليابس في صدر الإنسان، غير الزنجبيل والعسل، لما فيه من خصوصية ولما فيه من فوائد. ألا تعلمون أن الزنجبيل علاج لنزلات البرد؟ ألا تعلمون أن الزنجبيل علاج للربو؟ ألا تعلمون أن الزنجبيل علاج لحساسية الصدر؟ ألا تعلمون أن الزنجبيل يسكن الحمى؟ ألا تعلمون أن الزنجبيل يطرد البلغم؟ ألا تعلمون أن الزنجبيل يفتح القصبات الهوائية؟ أعظم علاج. أنا ما صار قبل 3 أيام في أحد الأخوة قال: عندي قحة جدا شديدة وأنا الآن في عزلة، عازل نفسي، شنو اللي أسوي؟ ما أقدر أطلع. قلت له: اللي يسوي عليك بأكل التفاح ليلا، وعليك صباحا على الريق استخدام كوب من الماء الدافئ، ربع ملعقة شاي من الزنجبيل، وملعقتين طعام من العسل. ثقوا واعتقدوا، لمدة يومين فقط، لمدة يومين، انقضى على ضيق الصدر، ضيق التنفس، وكذلك القحة، ببركة هذه الخلطة الواردة عن أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم. دفع الله عنكم كل بلاء، ووقاكم الله من كل شر، وعافاكم وآمنكم بمحمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.